مرحبا جميعا، الله يسعد اوقاتكم. معكم اخوكم وسام من قناة وسام 47، ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد. قبل ما نبلش الفيديو حابب كتير اني اتشكركم على الدعم اللي دعمتوه للفيديو الماضي، شكرا كتير لكم من القلب. بفيديو اليوم حابب استعرض معكم الحزمة الصوتية الخاصة بالنجم المحبوب محمد هنيدي اللي رح تنزل على اللعبة قريبا. قبل ما نبلش الفيديو اتمنى منك اذا مو مشترك بقناتي تعمل اشتراك للقناة وتحط لايك للفيديو. برجع بذكركم لما توصل القناة ل1000 مشترك رح نعمل رومات ورح نعمل مسابقات ورح يكون في توزيع شدات وجوائز ورويال باس بإذن الله. هلا بترككم مع فيديو قصير في كم لقطة سنايبر وبعد ببلش فيديو الحزمة الصوتية. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة. كان معكم أخوكم وسام من قناة وسام 47. أشوفكم بالمقاطع الجاية، تضلوا بخير جميعا يا رب. سلام. سيبوني ادخل احميك. يلا بينا يا عيال، انا وراك اهو. عامل لنا كمين. طب انا هخلع بقى عشان امي في المستشفى. تعالوا نتجمع هنا، انقذوني. انتشروا انتشروا يا عيال، ادخلوا الاوضه. هجوم، خبوني. عايز سلاح؟ سلاح مش تبعنا اللي جنبي ده. ما تضربش نار، وطوا راسكم، ما تتسربعش. وطي، اسحف ياض. قدامنا عدو معاه سلاح، خش شمال شوية. تعالوا تعالوا نحزمهم ونقفل الجسر. يوه، خليك ورايا، انا اللي هسوق يا اسطى. سيبوا الدروب، ما يلزمناش. خليك ورا الشجرة، ورا الفرع ده بالتحديد. هنموت وربنا هنموت. اجري اجري للزون يا ابني، اجري. فريق واحد هيكسب، واكيد مش احنا. خش الدايرة وتعالج. خش الدايرة، ايوه، وطي وطي. ما تقلقش، انا هسندك. معايا حاجات، معايا دم يا اللي ما عندكش دم. ايوه معايا سكوب. افتح الميكروفون، سمعونا الجعورة. تمام قوي كده. لا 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 حبيبي، تسلم. موتنا العدو.